السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الفيديو غنشوفوا لو جورنال، غنشوفوا لو كور، غنشرحوا شويه لو كور، وغادي نمشيو نديرو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غابليكو فيه داكشي اللي غنشوفو في لو كور. داكوغ، دونك غنشوفوا لو كور en même temps غنشوفوا ان اكزارسيس دابليكاسيون. داكوغ، دونك في هذه الفيديو كما قلت لكم غنشوفوا une petite présentation ديال لو جورنال، كيفاش غنبريزونتي لو جورنال. Ou le fonctionnement, deuxièmement, je trouve le fonctionnement des comptes. D'accord? Le fonctionnement des comptes, c'est-à-dire, je vais dire un débit, je vais dire un compte débit, je vais dire un compte crédit, ou un problème généralement qui est les étudiants. Donc, Inch'Allah, في هذه الفيديو غنحلوا هذا المشكل une fois pour toutes وبواحد الطريقة اللي هي سامبليفيي وتعقلوا عليها وتبقاو واحد لاستيوس اللي تبقاو تعقلوا عليه باش تبقاو تخدموا في الامتحانات ديالكم. D'accord? وابخي نشوفو كيما قلت لكم واحد ليكزارسيس ديال لابليكاسيون باش نابليكيو هادشي اللي غنشوفو. دونك برومييرمون كيما قلت لكم لا بريزونطاسيون، كيفاش غنبريزونطيو لو جورنال. لو جورنال باردون، لو جورنال كيتبريزونطا بهاد لا فاصون هادي. داكوغ، برومييرمون بروميير دي شوز هي لا دات، بهاد لا فاصون هادي، بهاد لا فاصون اكزاكتومون بهاد لا فاصون كيفاش مرسوم كيما تتشوفو. داكوغ، يفو ميو انك ترسموه بالمسطره على انكم ترسموه بيديكم. جو بارل بيان ايفيدامون في الامتحانات. داكوغ، يفو ميو انك ترسموه بيديك. داكوغ، دونك بروميير دي شوز هنا سي لا دات. شنو هي لا دات؟ لا دات ديال لوبيراسيون. بيان ايفيدامون كيكون عندك دي زوبيراسيون وتيطلبوا منك في الامتحان ولا تيطلب منك البروف ديالكم انك انغيستري هاد لي زوبيراسيون في لو جورنال. Enregistrer ces opérations, genre, qui marche sur l'examen d'application. Donc, enregistrer ces opérations au journal de l'entreprise. D'accord? Autrement, comptabiliser. D'accord? On a une opération, presque comptabiliser. Final comptabiliser un journal. Qui met cette chose. Donc, la première des choses, il y a la date. La date de l'opération. Quand on a l'énoncé, la date de l'opération. La deuxième des choses, on a les comptes. Compte débité. L'intitulé ديالو يعني السمية ديالو الكونت ديبيتي c'est-à-dire l'intitulé السمية ديال لو كونت. par exemple caisse, par exemple banque, achat de marchandises. بزاف لي كونت اللي غنشوفو كيما غنشوفو في كيما كتعرفو كيما كاين في البلان كونطابل كيما غنشوفو في لي كور الجايين ان شاء الله. دونك كونت ديبيتي اي كونت كريديتي. هنايا كونت كريديتي دونك هنايا كيما شفتو بيان ايفيدامون كيما شفتو هنايا كيما كتشوفو في ان كونت تي ها هو ان كونت تي كاين لو ديبي اي لو كريدي. دونك هنايا سي لو ديبي دونك لو كونت ديبيتي وهنايا ا دروات لو كونت كريديتي. داكوغ، هادو هما لي زيليمون لي بروميي زيليمون اللي خاص تردهم للبال. لا دات كونت ديبيتي كونت كريديتي. ما نساوش بيان سور لو مونطون، لو مونطون داكوغ لو مونطون ديال لو كونت ديبيتي لو مونطون ديال لو كونت كريديتي. انا كيما قلت لكم غنشرح لكم دون مانيير سامبليفي بلا ما نقوي عليكم هضره ونكثر عليكم هضره. La partie double, ainsi de suite. Donc, d'une manière très simplifiée. Donc, compte débité, compte crédité, montant, montant. On a le numéro de compte débité, on a le numéro de compte crédité. Donc, le compte débité, l'intitulé, par exemple, banque. On a le numéro de compte débité. C'est 5141. Le numéro de compte. On a de la même façon, compte crédité. On a le numéro de compte crédité. C'est-à-dire, par exemple, on a caisse. On a 5161. On a le montant. Par exemple, 1000 dirhams. D'accord? Finalement, un truc très important, le libellé. Le libellé, il est cité parce que ça fait que l'imtihan, أي élément إلا وهو منقط. Donc, il a des comptes débités, comptes crédités, on cite le numéro de compte, alors ما كتاخدش النقطة ديال كاملة. De la même façon, il a cité le libellé ou il a cité la date ou il a cité le montant. Donc, أي حاجة enregistrée في الجورنال إلا عندك عليها النقطة. Donc, compte débité درتيه عندك عليه النقطة، نيميرو دو كونت ديالك عندك عليه النقطة، انسي دو سويت. دونك ما خاصكش تنسى باش تاخد لا نوت كاملة، ما خاصكش تنسى حتى شي اليمون من هاد لي زيليمون هادو. ولا ديرنيير دي شوز هو لو ليبيلي. اون فا اكسبليكي شنو كيعني هاد لو ليبيلي هذا. داكوغ، دونك هادي غير اون بريزونطاسيون تيوريك. دابا تنشوفو لو كور كيما قلت لكم، حنا دابا كنشوفو لو كور. ابخي غنشوفو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش تفهمو مزيان اون فوا بور توت لو جورنال. داكوغ، دونك كيما قلت لكم ها هي لا بريزونطاسيون ديال لو جورنال. دي زيليمون اللي خاصكم تعقلوهم اون تيت، ما تنساو حتى شي حاجه فيهم. لو كونت، كونت ديبيتي كونت كريديتي، numéro de compte, le montant, la date et le libellé. D'accord? C'est clair? Donc d'abord, rendons le fonctionnement. C'est-à-dire quoi le fonctionnement?
سيتادير وهنا فين خاصكم تتبعوا معايا مزيان، حيت هنايا الا استوعبتوا هادشي اللي غنقول ما غيبقاش عندك مشكل في لا كونطابيلتي، شنو غندير في الديبي شنو غندير في الكريدي انسي دو سويت اون فوا بور توت. داكور. دونك انا جو في ليكسبليكي دون مانيير تري سامبليفي. دونك باش تمشي مزيان في لو جورنال وباش تمشي مزيان في لا كونطابيلتي اون جينيرال، باش تكون تري تري فور يعني تكون انتيليجون في لونجسترومون ديال لي زيكريتور ديالك، ما تكونش غير حافظ، تكون كتونجستري وعاقل وعارف شنو كدير، ماشي غير حافظ. ماشي قالوا لك دير بونك في الديبي صافي تحفظها ودير بونك في الديبي، نو خاص تعرف علاش غدير بونك في الديبي وانت غديرها في الكريدي. داكوغ. دونك باش تشرحوا لو فونكسيونمون خاصك اولا تكون عارف لو بيلون، ضابط لو بيلون ديالك. داكوغ. سي دي كوا ضابط لو بيلون ديالك؟ يعني عارف كل كلاس فين كاينه. فينونسمون بيرمانون اللي هي لا بروميير كلاس كاينه في لو باسيف، خصني نعرف انه لاكتيف ايموبيليزي كاين في لاكتيف، يعني اوترومون خاصك تكون ضابط لو كور ديال لو بيلون، خاصك تكون عارف لو بيلون، عارف كل كونت اش من كلاس كاين تاني. يعني باغ اكزومبل الا قلت لك لا بونك غتعرف كو 51 41، دونك اوتوماتيكمون كاين في لا تريزوري اكتيف. كوم سا غتعرف لو فونكسيونمون ديالو، غتعرف انت غديرو في لو ديبي نهبط شويه. دونك غتعرف انت غديرو في لو ديبي وانت غديرو في لو كريدي. داكوغ. الا كنتي عارف لا كلاس فين كاين، الا كنتي عارف بلي داك لو كونت il fait partie de la classe active, donc automatiquement تعرف فين غديرو، واش في لو ديبي اولا في الكريدي. داكوغ. الوغ نبداو باغ اكزومبل ناخدو ان اكزومبل، نبداو نيت بلو كونت 51 41. امتى غنديرو بالديبي وامتى غنديرو بالكريدي؟ الا فهمتي هاد لو شيما اللي كاين هنايا، الا فهمتي هاد لو شيما هذا ما غاديش يكون عندك مشكل. داكوغ. عندي 51 41، عندي ان كونت 51 41. تري بيان. خصني نعرف فاش كينتمي، اش من كلاس كينتمي، وباش نعرف اش من كلاس خصني نشوف الرقم الاول ديالو. يعني 51 41 دونك بادي ب 51، دونك هو يفي بارتي دو لا تريزوري اكتيف. لاستيس شناهي؟ دونك كاين في لاكتيف. داكوغ. كاين في اغوش سوا ديزون كاين في لو ديبي. داكوغ. كاين في لو ديبي هنا لو ديبي هنا لو كريدي. دونك كاين في لو ديبي n'importe quel compte il augmente تيطلع لا فالور ديالو في البلاصه فين كاين. يعني الا كان في لو ديبي كيطلع في لو ديبي. ركا ها هو لاكتيف موبيليزي فين كاين لا تريزور اكتيف 51 41 كاين اغوش كاين في لو ديبي، دونك تيطلع في لو ديبي وتينقص دو لوتر كوتي، تينقص في الكريدي. شوفوا مزيان معايا هنا، شوف لي زيليمون د لاكتيف فين تيطلعوا كاملين فين تيطلعوا في لو ديبي، وفين كينقصوا في لو كريدي. هذا هو البرانسيپ ديال لي فونكسيون ديال لو فونكسيونمون ديال لي كونط كاملين، وهادشي اون فا لابليكي تو دو سويت باش تعرفوا. ولكن قبل نعاود باقيين انسيستي على هاد لاستوس هادي وعلى هاد ليدي هادي باش تدخلوها اون تيت مزيان. دونك جو ريبرون n'importe quel compte. عقلوا على مزيان هذا n'importe quel compte. ها هو شوفوا معايا هنا، راه هاد لو شيما اللي عندك هنا هذا راه هو نيت هذا، غير هنا كاتبو بيدي وهنايا كاتب واخد اون ايماج. دونك تبعوا معايا، سوا تبعتي معايا انا سوا تبعتي معايا، سي لا ميم شوز. داكوغ. دونك n'importe quel compte تيطلع القيمه ديالو كتطلع في البلاصه فاش كاين. يعني الا كان في لاكتيف ستادير في الديبي تيطلع في لو ديبي، il augmente في لو ديبي وتينقص دو لوتر كوتي، يعني تينقص في لو كريدي. شوفوا معايا هنا لو كونت اكتيف، ها هي مكتوبه لك هنا ياك كونت اكتيف. داكوغ. هاد لي كونت ديال لاكتيف ils augmentent في لو ديبي و ils diminuent في لو كريدي. دو لا ميم فاصون ان كونت ديال الباسيف فين تيطلع في الادروات، تيطلع في لو كريدي، لان بلاصتو في لو كريدي. هو في لو bilan il est positionné في لو باسيف، donc il va augmenter في لو passif et il va diminuer il va augmenter في le crédit et il va diminuer في le débit. D'accord. علاش il va augmenter في le crédit؟ علاش il va augmenter في la droite هنا le crédit و il va pas augmenter في le débit؟ علاش لازم؟ لان هو à l'origine في le bilan شوف فين بوزيسيوني. هو il est positionné هنا في le passif يعني à droite، يعني غيطلع في la droite، غيطلع في le crédit وغينقص في le débit. D'accord. Une autre méthode pour expliquer ça, on met les emplois aux ressources où c'est très compliqué à mon avis. C'est très compliqué, on ne cherche de la façon de les emplois aux ressources, c'est compliqué pour moi. Donc la façon
اللي غتعقل عليها افي في لا كونطا وما يبقاش عندك مشكل شنو غندير في الديبي شنو غندير في الكريدي، هي هاد لا فاصون اللي وريتك انا. كتشوف لو كونت، الا عطاتك مثلا لو كليون 3421، لو كليون غتسول راسك لو كليون il fait partie de quelle classe، فين كاين في لاكتيف، il est positionné où في le bilan. غتقول لي لو كونت il est positionné هنا 3421، لو كليون ها هو فين كاين. دونك فين غي اوغمونتي هاد لو كونت هذا، غيبقى اوغمونتي في ليسر لانه هو اصلا كاين في ليسر، يبقى اوغمونتي في ليسر. دونك il va augmenter au stade, il va augmenter في الديبي. Et il va diminuer فين؟ il va diminuer في الكريدي. C'est ça la logique ديال كاع لي كونت. Très bien, d'accord. دونك عقل على هاد لا لوجيك هادي. دابا باش منبقاش تنشرح بزاف ندخلو لي زيكزارسيس دابليكاسيون. ندخلو ليكزارسيس دابليكاسيون تما غنشرحو اون ديتاي اوبيراسيون بار اوبيراسيون هاد لا لوجيك اللي قلت. D'accord. Donc on passe les exercices d'application. Alors, au cours du mois de janvier, l'entreprise a réalisé les opérations suivantes. 1er février, achat de marchandises, d'accord. Facture numéro A32 réglée en espèces. Donc, خاص تعرف إلا كنتي ما معودش على لا كونطا، إلا كنتي سوا سيونتيفيك ما عمرك شفتي لا كونطا، خاصك تعرف أنه هكذا كيتبريزونطو لي زوبيراسيون. وحتى الناس اللي قراوها ونساو كنذكرهم ان غابيل، سي هكا بهاد لا فاصون هادي باش